تبعوا معايا مزيان هذا الفيديو، وان كان مشهد تمثيلي ولكنه من صلب الواقع اللي كيجسد لنا واحد الحدث او واحد الكارثة كتوقع بزاف ديال الناس اللي انهم كيبغيو يديروا الخير. فهاد الناس هادو اللي كيكونوا كيشيروا لهم في الطريق وفي واحد المكان اللي هو مشبوه. تخيلوا معايا هاد الزوج ديال الازواج انهم بغاو يديروا الخير في هاد السيدة هادي اللي باين عليها انها مخلوعه بحال اللي هاربه من شي حاجه، لكن انهم كيتفاجئوا انهم عبارة عن عصابة ديال الكريساج كيديو الناس رزقهم ويقدروا يديو لهم السيارة ديالهم ويتكرفسوا عليهم لولا تدخل هذا الشاب هذا اللي غادي ينقذ الموقف. هذا المشهد هذا كيتعاود بزاف ديال المرات وبزاف ديال الحالات، لانه الناس كتبغي دير الخير في شي ناس ولكن مساكن كيتعرضوا للاعتداء وكيديو لهم رزقهم وكيتكرفسوا عليهم. لهذا ان الانسان ملي بغى يدير الخير يرد بالو والحيطه والحذر. السلام عليكم الخوت، ردوا بالكم اخوتي، مواقف بحال هكا راكم عارفين شنو تيوقع فيهم.